الذي يحيي ويميت، فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. فالله سبحانه وتعالى إذا أراد خلق شيء أو فعل شيء يكون بأمره الكوني كن فيكون مباشرة، سبحانه قادر على كل شيء. خرج علماء الشيعة كعادتهم زاعمين أن هذه الصفة ليست لله فحسب، بل يوجد شركاء لله. زعموا أن الذي يقول للشيء كن فيكون هم آل البيت، يزعمون أن علي رضي الله عنه يقول للشيء كن فيكون، وأن آل البيت يتحكمون ويقولون لأي شيء كن فيكون. والعجيب أن آل البيت عندهم ماتوا مقتولين ومسمومين الأئمة، ولم يستخدم أحد منهم لا الولاية التكوينية، ولم يستخدم أحد منهم كن فيكون، ولم نرى مثل هذا، بل هو لله تبارك وتعالى. الآن سنرى أحد علماء الشيعة واسمه رضوان درويش، لبناني معروف في الوسط الشيعي وفي حسينية. قال هذا الرجل حينما تحدث عن كن فيكون، قال وحبيبهم يقول للشيء كن فيكون، وعلي يقول للشيء كن فيكون. وإذا اتصلوا فحبيبهم يقول للشيء كن فيكون، وعلي يقول للشيء كن فيكون، وعلي يقول للشيء كن فيكون.